هنطبخ كوسه طبيخ كوسه باللحمه المفرومه حاجه كده حلل بقى يعني. هنطبخ كوسه وهنطبخ وهنعمل معاها رز بالشعريه، ايه رايكم؟ طبخه كده طبيخ من بتاع زمان الحلو بتاعنا ده، مش يعني قلت لا ولا صواني بقى ولا طواجن ولا الكلام ده، حل الطبيخ عاديه جدا بس هعملها باللحمه المفرومه. كل زمان بنعملها كده كانت لذيذه جدا وكنا بنحبها قوي وكان يعني ايه بتلخص. فعندنا كوسه مثلا كيلو عليه نص كيلو من اللحمه او ربع كيلو حسب ما انت عايزه الكميه قد ايه. عندنا بصل وسمنه وصلصه، عصير طماطم، ايه عايز تحطي قرن فلفل حامي قرن فلفل رومي اللي انت عايزاه تمام بس كده. طبعا الكوسه من الحاجات المغذيه جدا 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 اللي كتير مننا مش عارف قيمتها، وهي مغذيه للقلب قوي يعني. اما تحس ان انتوا كده عارفين انتوا بيقولوا الوحم وبيقولوا الحاجات دي بتبقى ايه مش حاجه اي كلام او دلع، لا بيبقى الجسم محتاج الفيتامين اللي في الحاجه دي. يا نعم اني واحد ده بتاعي ده مؤاخذه، انتوا بقى كنتوا شايفينه مني ولا حاجه ومقلبينه جد. سمنتك منين؟ والله ما حصل ما حصلش بقى ولا لا مؤاخذه بقى، هنقدر نمسك بعض دلوقتي امسك بعض دلوقتي عشان انا ما بحبش حد ياخد حاجتي بس اهو. هي دي الجري، يستلفوا الحاجه بعدين يقولوا بتاعتنا، هعلمها بعد كده يعني. حتى كان اللي يشتري حاجه يقول لا ما فلان عنده خلاص اخد منه مش مهم. والله العظيم كانت بتبقى احلى حاجه. بص بقى احط هنا بصله كده وعليها اللحمه اللي انا ايه الكميه اللي انت عايزاها يعني. شوف عايز تعملي ربع كيلو نص كيلو اللي انت عايزاه في الحله هنعمله. فكرت انا هبقى هعلم البطرمان ده اول ما اخلص اهو يا حبيبتي اهو نص كيلو في حاله واقضي عيله كلها. احط عليها ملح وفلفل جنزبيل كده ايه ممكن معلقه صغيره قرفه مش كتير عشان ما تغيرليش طعم الكوسه كده اهو. خلاص سويت اللحمه هنزل عليها الايه عصير الطماطم وانا بخلص كده الصلصه تكون ايه. طبعا الكوسه هتقعد على النار مش كتير، الكوسه هتقعد على النار قولي كده لما انزل الكوسه مفيش 10 12 دقيقه بتغلي وخلاص. طبعا حسب كل ما تكون حجمها اكبر بتستوي اسرع، فعشان كده ايه مش تاخد معايا وقت خالص. هاخد احمر شويه شعريه، بسم الله الرحمن الرحيم. خلصت لك غداكي بدري اهو. مين معايا؟ مش عارف يجي ليه. طيب ابص الشعريه اهي، خلصت الغدا سيجمنت واحد. وادي الرز، بسم الله الرحمن الرحيم. اقلبه معاها وانزل عليها بميه سخنه وابقى ايه هنا. دي هتاخد حوالي معلقه ملح، هتاخد حوالي ايه معلقه ملح، ما نكترش الملح قوي، معلقه جميل. واحط عليها كوبايتين ونص من الميه، اغطيها كده اللي يريحكم. وادي الكوسه اهو. بص انا عايزاها يعني ايه حرقه سنه، اديها بس كده ايه حته فلفل بتبقى لطيفه فيها قوي مش كتير يعني. شكل الفلفل ده مش حرق قوي، واحطها كده كبيره عشان لما احب ايه لو حبيت اطلعها اطلعها تمام. واخليها تستوي وبعد كده فاضل لي هنا ايه التوم ده في الاخر خالص.